بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومواله. وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره. سورة إبراهيم. في سورة الجاثية: الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره. الرابط: الحاء في لفظ البحر يماثل رسم حرف الجيم في لفظ الجاثية، كما أنه، وهذا مهم، إذا اجتمع لفظ الفلك مع لفظ البحر في سياق آية فهو المتقدم دائما، عدا موضع سورة الجاثية فإن لفظ البحر تقدم على لفظ الفلك. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره في الجاثية. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كان معكم محدثكم أدمن صفحة وقناة التبيان في ضبط متشابهات القرآن.